السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم غنحضر معكم واحد الحلوة اللي هي اقتصادية وكتعطينا واحد الكمية كبيرة. نبداو بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. دابا ندوزو المقادير والطريقة ديال التحضير. هاد الحلوة عندي هنايا 6 ديال البيضات، عندي جوج كيسان ديال سنيده، جوج ديال الزيت، عندي 3 المعالق ديال ال confiture، عندي 3 المعالق ديال النشا، وعندي هنايا الكاكاو. انا كنشري عاد ديال العبار، والدقيق كيبقى على حسب الخليط. عندي هنا جوج ديال الخمارات، هنا 6 ديال البيضات، جوج كيسان ديال السنيده. غادي نخلطهم، عاد ندير الزيت مع داكشي اللي باقي ليا، ال confiture والخماره وداكشي. دابا غنزيد ال confiture وغنزيد النشا، جوج كيسان ديال الزيت، صافي كنخلط مزيان ديك السنيده حتى تذوب لينا هي والزيت مع داك النشا وال confiture وداك الشيء. عاد كنبدا ندير الدقيق مع الخمارات. صافي دابا بعد ما داب ليا هاد السنيده مع هاد الخليط هذا، غادي نبدا نزيد الطحين شوية بشوية وانا كنخلط العجينة ديالي. المهم العجينة كنخليها مرخوفه، ما كنخليهاش قاصحة. دابا غنزيد جوج ديال الخمارات، وغادي ندير الكاكاو، نزيد معلقه ديال الكاكاو. المهم انا درت جوج معالق ديال الكاكاو. صافي غنزيد شوية ديال الطحين حتى تنحس بالعجينه ديالي القياس اللي بغيت انايا. صافي دابا بعد ما خلطت العجينة ديالي غنزيد واحد شوية ديال الطحين. صافي وغادي نجمعو وندوزو باش نبداو نديرو الشكل اللي بغينا. دابا درت واحد الميكه فرشتها من التحت، غندير شوية ديال الطحين بحال هكا باش ما تلصقش لينا. صافي وغنجيب العجينة ديالي نحطها ونجيب ميكه اخرى نديرها من الفوق ديالها. صافي نبدا كنسرحها بالدلاك. صافي وبالنسبة للغلط ديال الحلوة كلها كيتحكم في القياس اللي بغا. صافي كنجيب واحد الفرشيطه وكنجيب كنبقى كنشرطها بحال ما هكا. حتى تنشرطوا العجينة ديالنا كاملة، عاد ندوزو باش نديرو على شكل هلال. صافي دابا هادشي اللي كيشيط لينا كنعاود ثاني نجمعو بحال ما هكا. صافي وكان اخرى ثاني وكنبدا كنقاد فيه على شكل هلال. بعد ما نسالي التصوير كامل غادي نوريكم الشكل النهائي ديالو. المهم البنات ها الحلوة ديالنا بعد ما شكلناها على شكل هلال، دابا غنديروها في الفران، نديروها الفوق هو الاول. حتى تطيب، عاد كنردوها لتحت تحمر لينا، عاد كنهبطوها. المهم البنات، ها الحلوة ديالنا بعد ما خرجناها من الفران، الصراحة راه كتجي زوينة. دابا بقى لينا غير الزواق، دابا ندوزو باش نصايبو الشوكولاط. ها هي الحلوة الاخرى حتى هي طيبتها. هنايا 10 دراهم ديال الشوكولاط، الشوكولاط ابيض، كنقطعو بحال ما هكا، كنديرو في هاد الكاسرونه. وهنايا هاد الكاسرونه عندي فيها الماء، راه طيبته، غندير حمام مريم. صافي غادي نزيد زيت ليسيور هنا، صافي نزيد 2 معالق ديال زيت ليسيور، وغادي نديرها فوق البوطه ونخليه حتى تيذوب لينا هاد الشوكولاط. صافي الشوكولاط ديالنا بدا تيذوب، المهم كنبقى هكا كنحركو حتى تيذوب لينا الشوكولاط كامل. المهم انا راه دايرة في حمام مريم هكا. المهم الشوكولاط ديالي هو بعد ما داب، كنجيب هنايا انا درت 2 ميكات دوبلتهم. صافي غنجيب لكم الشوكولاط ديالي هنا. صافي كنجيب واحد الميكه وكنشد كندير فيها داك الشوكولاط وكنتقب بهذا العود ديال السنان هذا بحال ما هكا. صافي غادي نبقى ندوز على الحلوة ديالي كاملة حتى تنساليها. المهم هاد الطريقة كتساعدنا. نجيب الطاوه الاخرى. المهم البنات الحلوة ديالنا بعد ما ساليناها، دابا انايا غنخليها حتى يبرد هاد الشوكولاط، عاد غادي نديرها في البواطه ديالها. المهم هذا هو الفيديو ديال اليوم، تنتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. المهم اللي عجبو هذا الفيديو ما ينساش يتابونا عندي في la chaîne ديالي باش يتوصل بكل جديد، فضلا منكم وليس امرا. تلاقاو فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامة.